ام امل ده الفلفل الكلاماتا اللي اشتريناه. بص هنخليه ازاي مع بعض. قطعه كده، هو بيتباع جاهز كده على فكره. تمام اهو. انا عايزه اقطعه بالطريقه دي، اخليه بالطريقه دي. وجبت معاه الفلفل ده كمان اهو، هقطعه برده معاه كده. تمام. وانا بخليهم كده هحطهم في بطرمان وارجع اوريهم لكم. جبت البطرمان الصغنن ده. بصوا البنت امل اشتريت لي بطرمانات. ماشي، جابت لي البطرمان الصغنن ده. وانا بقى كان عندي الفلفل اللي هو الكلاماتا اللي انا قلت لكم عليه، فانا حبيت اخلله زي ما انا بشتريه جاهز كده. ده ملح، حطيت شويه توم ده لابد منهم. هنا نحط الفلفل، استنوا معايا هنزل البطرمان كده عشان اعرف اصور. وهنا بقى ده ليمونه اهي هحطها معاه. تمام اهو كده. وهنا كده ده المخلل بتاعي، وقت ما يستوي هاكله. انا ده شطه، ده يعتبر فلفل، ده كله كده شطه. حبايب قلب ام امل، ده البطرمان الصغنن اللي انا عملته انا وانتم اهو. قعدت 3 ايام ورايحه اشوفه لقيت انه يتاكل منه. شطه يا جماعه، شطه. بصوا بسم الله الرحمن الرحيم. الشطه يجمعوا. ده فلفل كلاماتا اللي انا مصوراه معاكم. عشاق الشطه يجمعوا. بصوا انا اكلت منه على فكره امبارح. بصوا بقى، ما اقولكوش ولا تقولوا لي مخلل في الشارع ولا غيره. انا عايزه بصوا، استنوا بس انا هدوق منه كده. بصوا بالواحده. بص هو حراق بس انا بحب الشطه وعاملاه عشان انا اللي هاكل منه شطه. بصوا عشاق الشطه، شير ولايك ودعوه حلوه. وبطرمان على قد الايد صغنن، كنت جايبه كيلو فلفل كده وحبيت اعمله كده. فاكرين اللي قلت لكم عليه البلح الصعيدي؟ ما انا ما كنتش عارفاه بلح ولا فلفل. شير ولايك ودعوه.